وعتق السي وهبي. القضية حامضه مع داك البرازيل. السي وهبي عتق شي، لا كاين شي ما يتعتق. البرازيل راه داك الشيء خطير غاية، او 6 بزاف صراحه. انا متاكد ان مدرب المنتخب الوطني راه شاهد المباراة اللي داك الشيء خطير، بحال شي terrain هايجه، ما كاين غير الشبكه، كيعرفوا غير الشبكه. تقولوا لي منتخب بنما ضعيف، لا ماشي ضعيف. اي منتخب كيتاهل المونديال ماشي ضعيف، والدليل هو الراس الاخضر راه غلبت صربيا ب3-0، بمعنى راه القضية حامضه. طبعا عندنا السي امرابط اللي ما غاديش يخليهم يدوزوا، وعندنا الشارجان عيسى اللي ما غاديش يخلي البرازيليين يدوزوا كذلك، وما نساوش رحيمي نعم سيدي في الهجوم غيدير لهم المراوغات ويصيد لنا بيلانتي صدقا. واخا هكاك راه حتى البرتغال غلبت سويسرا ب6 الى عقلتو، مع ذلك جرينا عليها من المونديال. واسبانيا حتى هي كانت غلبت بنما ب7، ومع ذلك حتى هي جرينا عليها من المونديال. المونديال هو واحد المسابقة اللي ما كتقدرش تحكم على النتيجة، يعني في ذاك النهار واش غتكون في نهارك ولا لا. نتمنوا التوفيق ان شاء الله للمنتخب الوطني المغربي، وكذلك للمدرب وهبي، ويدير لنا شي خطه سحريه باش نوقفوا فينيسيوس. اش من فينيسيوس؟ فينيسيوس بوحدو كلهم كيطيروا، واحد ويسلي عاوتاني من الجهة اليمين ما كيعياش. بالتوفيق.